السلام عليكم. أشكركم على دعم هذه القناة. لا تنسوا الإعجاب والاشتراك ودق الجرس في القناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله. أولا وقبل كل شيء، شكرا لكم مشتركين الكرام، شكرا لكم على تشجيعكم لي، نشكركم بزاف قبولاتي الحارة لكم، ومرحبا بكم جدد. ما تنساوش أبونيو ودقوا الجرس وبارتاجوها مع الحباب يا الحباب. بدون إطالة، المواضيع كالتالي مهمة وشيقة. أولا، النائب البرلماني عبد الوهاب يعقوبي يقول في صفحته عبر الفيسبوك عن دبلوماسية برلمانية مع سفيرة بريطانيا لتكفل بأولويات الساعة للجزائريين بالخارج وفتح الحدود. أمريكا ترحب بالذين لديهم الشهادة البكالوريا لمن يهمه الأمر. ثاني موضوع وهو ماذا قالت ماري لوبان عن توقيف منح التأشيرة الفرنسية للجزائريين ومنع أبناء الجالية من تحويل أموالهم لكل الجزائريين. تابعوا معي بدون إطالة. قال عبد الوهاب يعقوبي في صفحته عبر الفيسبوك: موازاة مع السعي الحثيث للتكفل بالأولويات الساعة للجزائريين بالخارج، فتح الحدود وتكثيف الرحلات الجوية والبحرية، قمت أمس مساء رفقة زميلي إبراهيم دخينات نائب واشنطن الجالية في دول أوروبا عدا فرنسا ودول أمريكا بزيارة مجاملة إلى السيدة شارون وورد سفيرة المملكة المتحدة لبريطانيا العظمى وإيرلندا الشمالية بالجزائر. وقد حضر اللقاء السيد المستشار الثاني للسفيرة ستوارت بولومور. وتناول اللقاء خصوصية الجالية الجزائرية بالمملكة البريطانية وفرص تعزيز التعاون والصداقة بإعادة تفعيل مجلس الأعمال الجزائري البريطاني، وكذا تبادل التجارب والمعارف في العديد من المجالات كالتعليم العالي وترقية اللغة الإنجليزية سيما في المدن الداخلية، كما في الإطار الدبلوماسية البرلمانية، ثم الاتفاق على ترتيب زيارة قريبة إلى غرفة البرلمان البريطاني، مجلس العموم ومجلس الواردات مع رموز كتلة المحافظين والعمال. إن فترة تسجيل لبرنامج تأشيرات التنوع DV 2023 مفتوحة إلى غاية 9 نوفمبر 2021. يسعى البرنامج إلى زيادة التنوع بين الشعب الأمريكي عبر السماح بالهجرة من البلدان التي سجلت تاريخا معدلات منخفضة في الهجرة إلى الولايات المتحدة. للتسجيل في البرنامج يجب أن تكون متحصلا على شهادة البكالوريا، وفي حالات نادرة يمكن لمقدمي الطلب الحائزين على خبرة وكفاءات عالية في العمل التسجيل في البرنامج. يجري مشاهدة الفيديو الموجودة في التعليقات للاطلاع على التفاصيل بخصوص عملية التسجيل في البرنامج. التسجيلات الخاصة ببرنامج قرعة الهجرة DV 2023 إلى غاية 9 نوفمبر. يقدم لكم هذا البرنامج فرصة إجراء مقابلة للحصول على تأشيرة هجرة إلى الولايات المتحدة. ماذا يجب أن تعرفوا عن برنامج القرعة؟ أولاً، المؤهل الأساسي هو أن تكون متحصلاً على شهادة البكالوريا. إذا لم تكن متحصلاً على هذه الشهادة لا داعي للتسجيل. هناك استثناءات قليلة جدا لهذه القاعدة، يمكنكم الاطلاع عليها في الفيديو أدنى في التعليقات. ثانيا، التسجيل مجانا، يجب أن تسجلوا في الموقع الرسمي الوحيد وهو dvprogram.state.gov. ثالثا، تأكدوا من الاحتفاظ برقم التسجيل الخاص بكم، لأنكم ستحتاجون إليه عندما يتم الإعلان عن النتائج في شهر مايو المقبل. لن تتصل بكم حكومة الولايات المتحدة مباشرة. إذا اتصل بكم شخص ما ليخبركم أنكم فزتم فهذه عملية احتيال. رابعا، كونوا حريصين جدا على ملء معلوماتكم بالدقة.
إذا كانت صورتكم هي نفس صورة العام الماضي فسيتم إقصاءكم، وإذا قمتم بتقديم أكثر من طلب واحد فسيتم إقصاءكم أيضا. وإذا كنت أعزب وصرحت أنك متزوج أو العكس فسيتم رفضكم خلال المقابلة. ولا تنسوا إدراج أي أطفال مؤهلين في الطلب. يرجى الإجابة على الأسئلة بدقة وعدم السماح لأي شخص آخر بملء النموذج نيابة عنكم. شكرا ونتمنى لكم كل توفيق. حرمان كل الجزائريين من التأشيرة الفرنسية ومنع أبناء الجالية من التحويل أموالهم. هذا ما طلبته اليمين المتطرف مارين لوبان بحرمان كل الجزائريين من الفيزا ما دامت الجزائر ترفض ترحيل المطرودين من الأراضي الفرنسية، وأيضا حرمان كل الجزائريين من الفيزا. وأيضا على خلفية الأزمة الأخيرة التي تعرفها العلاقات بين البلدين، وأكدت خلال فيديو نشرته عبر حسابها على تويتر إن الجزائر يجب عليها أن تحترم فرنسا، وأضافت أن الجزائر اعتادت على ضعف المسؤولين الفرنسيين. وبالخصوص قرار الجزائر بمنع تحليق الطيران العسكري الفرنسي فوق أراضيها، قالت أن هذا القرار يعيق محاربة الإرهاب، كما أن قرار ذاته يشكل تهديد للأمن داخل فرنسا ولمصالحها على حد قولها. منع زماجرة من تحويل أموالهم. قالت في فرنسا كعادتها تتهجم على الجزائريين، قالت أنه يجب على فرنسا منع الترخيص للمغتربين الجزائريين لتحويل أموالهم إلى الجزائر. واتهمت رئيسة الحزب التجمع الوطني الفرنسي الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون أن قرار تجديد إجراءات التأشيرة على الجزائريين لاستعماله في أغراض انتخابية. تفضلوا معي شوفوا الفيديو. L'Algérie qui s'est habituée à la faiblesse des dirigeants français, au premier rang desquels M. Macron a rappelé son ambassadeur et refuse désormais le survol de nos avions engagés au Mali dans la lutte, je le rappelle, contre l'islamisme. Cette dernière décision, grave pour la sécurité de nos pays respectifs et de l'Afrique, n'est pas acceptable et la France doit absolument s'exprimer à ce propos. Face à un pouvoir algérien qui croit que la France est un débiteur éternel, un partenaire que l'on peut tancer à longueur de temps, notre pays doit tenir un langage très clair et très ferme. Emmanuel Macron, qui est décidément le président de tout et de son contraire, après avoir glorifié le régime algérien et pris le parti d'accabler la France par une injuste et inadmissible repentance, a pris sous la pression du calendrier électoral la décision de réduire les visas accordés à l'Algérie. Cette mesure n'avait que trop tardé et elle est bien insuffisante quand on connaît l'ampleur de l'immigration algérienne et les problèmes graves de communautarisme qu'elle entraîne chez nous. D'abord, il n'y a aucune raison pour que l'Algérie, dont la population est dans sa quasi-intégralité née après l'indépendance, bénéficie encore des énormes facilités d'octroi de visa comme le prévoit l'accord bilatéral de 1968. Il y a d'autant moins de raisons d'admettre ces octrois que de son côté, l'Algérie refuse d'accepter le rapatriement de ses ressortissants illégaux, délinquants ou simplement reconduits à la frontière au titre d'une OQTF, une obligation de quitter le territoire français. Écoutez bien, aujourd'hui, le taux de réponse des autorités algériennes aux demandes de la France est de 0,2%. Les accords permettant les facilités de visa doivent donc être abrogés. Les visas avec l'Algérie ne doivent plus être accordés tant que l'Algérie ne rapatrie pas chez elle ses ressortissants indésirables chez nous. C'est à la France de définir qui rentre chez elle et qui doit en sortir. Si ces arguments ne devaient pas suffire, je propose que la France remette en cause les autorisations de transfert d'argent que les ressortissants algériens envoient chaque année, 1,5 milliard tout de même, vers l'Algérie et qui ne participent donc pas à l'économie française. Élu présidente de la République, croyez-moi, chers compatriotes français, je saurai faire respecter la France et ses intérêts, tant à l'extérieur qu'à l'intérieur.